السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. جيتكم مع فيديو جديد ووصفه جديده، والوصفه ديال اليوم غادي تكون عباره على كوكيز، حليوه ديال الكوكيز. نتوما عارفين دابا المدرسه وليداتنا كيبغيو يديو معاهم السقاطه، وانا كنقترح عليكم نعدلوا لهم حاجات في الدار بحال الكوكيز، بحال شي حليوات هكذا اللي يقدروا يديوهم معاهم المدرسه بلاش ما نعلموهم داك السقاطه. نتوما عارفين ماشي صحيه، بعدا الحاجه كنعدلوها في الدار. المهم كوكيز ديال اليوم غادي نعمل عجينه وحده، غادي نخرج منها جوج ديال الاشكالات، جوج ديال الانواع، وحده بالشوكولا وواحد النوع بالكركاع واللوز يعني بالمكسرات. تابعوا معايا المقادير ديال هاد الكوكيز. غادي نحتاج كاس ديال الزيت، وغادي نحتاج كاس ديال النشا اولا مايزينا، كاس ديال السكر اسمر اولا السكر البني، تقدروا تعملوا سكر سنيده عادي. وغادي نحتاج هنايا 250 غرام ديال الزبده وجوج بيضات ومعلقه كبيره ديال البودره اولا كاكاو الحلو ماشي كاكاو المر. وهنايا هاد الحبيبات ديال الشوكولا، وهنايا عندي شويه ديال اللوز محمر ومهرمش، شويه ديال الكركاع، المهم شويه من الحاجه. تقدروا تعملوا اي مكسرات عندكم. وهنايا عندي الدقيق اللي غادي يكون على حسب الخليط، انا مغرب له هنايا 700 غرام. وعندي هنايا واحد لافاني، واحد خميره الحلويات، انا عندي هنا ديال 15 غرام، غادي نعمل غير النص ديالها حيت غادي نحتاجو غير ديال 7 غرام اولا 8 غرام. ونبداو على بركه الله. بسم الله، نبداو على بركه الله. غادي ناخذ الزبده ونزيدو عليها السكر، انا طحنته شويه. بسم الله. الزيت نزيدو جوج بيضات، ساهلين الكوكيز كيوجدو دغيا وكيجيو لذاذين. انا وليداتي كيحمقوا عليهم، انا ولدي طلب مني نعدلو، قلت علاش لا نشاركو معاكم. نزيدو لافاني، نزيدو هذاك الكاس ديال النشا. صراحه هذا النشا كيزيد واحد الهشاشه للحلوى، كيجيبها غزاله هشيشه، تقدروا تستغناو عليها، ولكن من الاحسن تعملوا هذا الكاس. نستمر، نبدا نخوي الطحين ديالي بشويه. نقول لكم الطحين على حسب الخليط، نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه، الطحين المغربل من قبل طبعا. الدقيق نوعيه جيده ديال الحلويات. غادي نبدا نجمع الحلوه ديالي اولا الكوكيز، مخصهمش يكونوا قاصحين، خص تكون العجينه رطبه.
نزيد نص ديال خميرة الحلويات، حيت انا عندي هنايا ديال 15 غرام، غادي نعمل غير نص ديالها، يعني تعمل شخصيه ديال 8 غرام اولا ديال 7 غرام. صافي غير النص. صافي غادي نجمع الحلوى ونرجع معكم. هذا هو الشكل ديال العجينه، كنحصلوا عليها على هذا الشكل، ما هي قاصحه ما هي خفيفه بزاف، المهم شويه. دابا غادي نقسم العجينه ديالي على جوج ديال الكويرات. هذه الكره الاولى غادي نعمل فيها المكسرات ديالي، اللوز والكركاع. انا قلت لكم تقدروا تعملوا اي نوع ديال المكسرات عندكم. نتوما كتعرفوا الدراري الصغار كيعجبوهم هاد الانواع ديال كوكيز منوع. تقدروا تزيدوا حتى الزبيب، انا وليداتي ما كيعجبهمش الزبيب في الحلوى. صافي هي الكره الاولى اولا العجين الاول. ندوزو باش نعدلو العجينه الثانيه، ودابا ندوزو العجين اللي بقى لي كره اخرى. غنزيد لها معلقه ديال الكاكاو الحلو، ونزيد لها هاد الشوكولاته ديال الكوكيز. تقدروا تعملوا الشوكولاته عادي وتقطعوه صغير. غادي نخدم العجينه ديالي بهذا الشكل، تندخل فيها داك الكاكاو. وما الكاكاو على حسب اللون، وصافي العجينه شويه اللون ديالها قهوي. هانتوما سهله وبعجينه وحده، جوج بيضات، يعني غادي نحصلوا على كميه ديال الكوكيز وجوج انواع. دخلوا لها غير داك الكاكاو، نساجم مع العجينه كامله. ندخلوا داك الشوكولات ما يبقاش طايح. صافي كنحصلوا على هاد العجينه بحال هكذا نتوما كتشوفوا. دابا نمر باش نشكلها معكم. دابا غادي نبدا نشكل معكم كوكيز ديالنا على بركه الله. بغيتوهم كبارين ولا صغارين، المهم كل واحد وعلى حسب كيفاش كيبغيهم. انا غادي نعملهم موسطين بهذا الشكل كما كتشوفوا. غادي نشبر واحد الفرشيطه غير كتزيين وصافي. بغيتو تعيد تكوروهم ونزلوهم صافي ماشي مشكل. صافي انا نعمل لهم هذا الشكل هذا. حاولوا داك الشوكولاته نوزعوها تجي في الحلوى كامله. الا كانت شي وحده ناقصه نزيدوها بهذا الشكل ونزوقوها بالفرشيطه. هذا هو الشكل. ندوزو نحضروا ولا نعدل معكم الشكل الثاني اللي فيه المكسرات. صافي تا هو نفس الطريقه. حتى هذا ديال المكسرات صراحه كيجي لذيذ بزاف. ومكسرات نتوما كتعرفوا المنافع ديالها بالنسبه للوليدات. صافي هذا هو الشكل. غادي نستمر
حتى نكمل العجينه اللي عندي كامله هكذا. صافي غادي نستمر حتى نكمل ونرجع معكم. ها هي الطاوه ديالي، ساليت الحليوه ديالي. دابا غادي ندخلها للفران كما كتشوفوا. غادي ندخلها للفران اللي غادي نشعلو على 160 درجه، يعني عافيه تكون مهيله. صافي غادي نشعلها من الفوق ومن تحت، العافيه مهيله، ونخليها طيب على خطره، ونرجع معكم في الشكل النهائي ديال هاد الحليوه اللي عدلت معكم. رجعت معكم في الشكل النهائي ديال الكوكيز اللي وجدت معكم اليوم. كيجي على هذا الشكل نتوما كتشوفوا، كيجي مقرمش وكيجي هشيش. هادو اللي بالمكسرات وهادو اللي بالشوكولا، هانتوما كتشوفوا كيفاش كيجيو. غادي نفتح معكم الحلوى تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. وانا من بعد ما قسمت معكم هذه ديال المكسرات شوفوا كيفاش كتجي نتوما، تجي غزاله كتجي هشيشه. وهذه ديال الشوكولا حتى هي كتجي هذيك النشا الصراحه كتعطيها واحد الهشاشه نتوما كتشوفوا، كتجي غزاله. المهم نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، وكيف ما ديما ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.